Bonjour chers élèves, j'espère que vous vous portez bien. Donc aujourd'hui je vais vous parler d'une leçon qui appartient à la séquence 4. يعني الدرس هذا اللي نشوفه اليوم كاين في لا séquence 4 يعني في الوحدة الرابعة بالنسبة للتلاميذ ديال الثالثة إعدادي يعني التاسعة. Donc la leçon que je vais vous présenter c'est la concession. حنا شفنا ديجا درت لكم الدرس ديال لا كونسيسيون، يعني عرفت شنو هي لا كونسيسيون وشنو هما لي كونيكتور اللي كنستعمل في لا كونسيسيون، سيتادير لي مويان اللي كنستعمل انا في لا كونسيسيون، وعطيت دي زيكزامبل. دونك هاد لا فيديو الثاني ديال درس لا كونسيسيون فيه غير التمارين، يعني شنو غادي نشوفوا اليوم غير التمارين مع التصحيح، يعني كل جمله غادي نخدمها كيف ما كيتحطوا في الامتحان الجهوي وغادي نعطيكم التصحيح ديالها. سي بيان. دونك اون فا كومونسي. اول حاجه غادي نشوفوا كو في دير اون كونسيسيون. انا غادي ندير لكم غير واحد لو بتي رابيل، يعني انا ديجا شرحت شنو هي لا كونسيسيون اللي هو التناقض، غير غنذكركم دابا شنو هي لا كونسيسيون، يعني باش ندخلوا معايا التمارين اللي ما شافش الفيديو الاول باش يخدم معايا دابا الفيديو الثاني يفهم، يعني يجمع واحد الافكار ديال شنو هي لا كونسيسيون، ومن بعد نعطيكم واحد شنو هما لي كونيكتور غنعاود نكتبهم لكم غير واحد لو بتي رابيل بالزربه، وعاد نعطيكم الجمل، عاد نبداو نديرو التمارين مع التصحيح ديالهم. دونك هنا لا كونسيسيون غنشوفوا اولا شنو هي لا كونسيسيون. Donc la concession, elle sert à marquer une contradiction entre deux faits. يعني هي كتماركي لينا واحد تناقض ما بين جوج ديال لي في، يعني جوج ديال الاحداث. شنو هاد الاحداث؟ يعني جوج ديال لي فراز اللي كيكون عندي لا بروبوزيسيون برينسيبال الجمله الاولى والكماله ديالها لا بروبوزيسيون سوبوردوني. D'accord? Donc je vais vous donner un exemple et vous allez comprendre. Il a échoué au test. يعني هو يعني سقط في التيست، يعني في التمرين ولا في التيست الامتحان. ميم سي لا بيان ريفيزي، ميم سي يعني واخا راجع مزيان. دونك هنايا لا كونسيسيون، بعد غادي تشوفوا لي مويان ديال لا كونسيسيون. نعاود نذكركم بلي لي كونيكتور سيتادير لي ماركور. يعني هنايا شنو عندنا كيفاش هو التناقض؟ هنا الى ايشوي او تيست يعني هو سقط في الامتحان، مثلا نقولوا امتحان ولا تيست، واخا راجع. هذاك ميم سي يعني رغم واخا راجع. يعني دونك هنايا شنو عندنا واحد لو بروبليم ديال لوجيك، يعني مشكل ديال المنطق. الا شي واحد راجع مزيان نقولوا دونك يعني الا ريوسي، يعني الا كان هو راجع راه نجح. ولكن حنايا شنو عندنا ايشوي يعني سقط، يعني ما نجحش. دونك سات فراز سولين اون ابسونس دو لوجيك، يعني هاد لا فراز هادي كتماركي ليا يعني واحد غياب ديال المنطق. شنو هو التناقض؟ هي واحد لو ريزولطا، يعني واحد الحاجه كنتظرها اي لوجيك غير منطقيه، يعني واحد الحاجه غير منطقيه كنقولها في لا فراز. يعني هو التعارض كيكون عندنا التعارض، ولكن في هذه الجمله هذه واحد التعارض عندنا بشكل غير منطقي. يعني هذاك راجع مزيان ما منعاتوش انه يسقط، يعني بحال راجع بحال ما راجعش. داك لو في الثاني ما عندوش واحد الاهميه. دونك هنا نشوفوا لي كونيكتور يعني اللي كنستعملوهم، ومن بعد غادي نديروا تمارين باش عزيزو تفهموا مزيان شنو هي لا كونسيسيون. دونك هنايا لي لوكيسيون كونجونكتيف، يعني الادوات اللي كنستعمل باش نعبر على لا كونسيسيون التناقض، كنسميهم لي لوكيسيون ولا لي زيكسبرسيون ولا لي سوبوردونون. دونك لي ماركور نقدروا نسميهم، عندهم بزاف التسميات. دونك هنايا عندي ميم سي و الوغ كو و سوف كو، هادو بلوس انديكاتيف. يعني انا ملي كندير هاد المويان هادي الجمله اللي حداها غادي تعطيني لانديكاتيف يعني الفيرب خصو يكون في لو مود انديكاتيف، يعني يكون اما البريزون اما الباسي كومبوزي، باسي سامبل، لامبارفي، البلوس كو بارفي، الفيوتور سامبل. دونك يعطيني شي طون شي زمان غيكون في لافراز من الانديكاتيف نخليه اكزامبل. دونك شوفوا هاد ليكزامبل، ميم سي جو سوي فاتيغي جو نو دور با، يعني واخا انا عيان جو نو دور با يعني ما غاديش نعس. ونقدروا نقلبوها عادي ان هاد ميم سي جو سوي فاتيغي هذه لا بروبوزيسيون سوبوردوني، يعني هاد الجمله هذه سوبوردوني حيت فيها اداه من الادوات ديال لي سوبوردوني. وهذيك الاخرى جو نو دور با هذيك بروبوزيسيون برينسيبال، يعني نقدر نقول جو نو دور با ميم سي جو سوي فاتيغي يعني ما نعس واخا انا عيان. دونك هنايا عندنا كما قلنا شي حاجه ايلوجيك يعني ضد المنطق. الا شي واحد عيان غادي ينعس، هنا كنقول جو نو دور با، يعني هذيك ميم سي جو سوي فاتيغي نومبيش با لوتر، يعني ما كتمنعش، يعني واخا انا تعبان يعني واخا انا عيان ما كتمنعش لا بروبوزيسيون برينسيبال اللي هي ما غاداش نعس. انا ما غاداش نعس يعني واخا داك التعب كاين، ولكن ما كيمنعنيش انا ندير البروبوزيسيون برينسيبال، يعني داك السوبوردوني ما كتكونش عندها اهميه.
سوبوردوني هي اللي كتكون لاصقة فيها المويان، يعني ميم سي جو سوي فاتيغي هاذيك هي السوبوردوني، ما كتمنعنيش ندير البرينسيبال اللي هي أنا ما غاداش نعس. دونك السوبوردوني ما عندهاش شي أهمية، تناقض ولكن ما عندهاش شي أهمية حيت البرينسيبال كنديرها. دونك هنايا عندنا نشوفوا لي مويان اخرين اللي كنستعملوهم. عندنا بيان كو و اونكور كو و كواكو بلوس سوبجونكتيف، يعني هاد لي مويان كيتستعملوا ليا مع سوبجونكتيف، يعني لو مود سوبجونكتيف ان لا فراز الفيرب اللي عندي في لا فراز بيان كو الفيرب اللي يجي لاصق حداها خصو يتصرف سوبجونكتيف. Je fais mes devoirs bien qu'ils soient difficiles. أنا كندير الواجب ديالي mes devoirs الواجبات ديالي واخا هما صعاب. même si يعني هنايا même si نقدر نقول même si sont ils sont، ولكن هنايا عندي bien que كتمشي ليا مع لو مود سوبجونكتيف. اذا هذاك سون اللي هو لو فيرب اتر انا صرفتو فاش في سوبجونكتيف. شنو عطاني؟ سوا يعني que je sois que tu sois qu'il soit que nous soyons que vous soyez qu'il soit. Donc je fais mes devoirs نعتبروها هي la proposition principale bien qu'il soit difficile. donc هذاك B يعني شنو هي la proposition subordonnée اللي هي bien qu'il soit difficile اللي هما واخا صعاب يعني الدوفوار ديالي نورمالمون لوجيكمون empêche l'existence كتمنع ليا انني ندير هذيك هما صعاب اذا انا ما غاديش ندير داك هما لي دوفوار صعاب. دونك بيان كيل سوا ديفيسيل واخا هما صعاب اذا ما غاديش ندير، ولكن هنايا انا كندير الدروس ديالي لي دوفوار واخا هما صعاب. دونك هنايا لا كونسيسيون شنو هي ملي كتكون عندنا واحد المشكله ديال المنطق في الجملتين، يعني في جوج الجمل متعارضين كيكون عندنا مشكل ديال المنطق، يعني المنطق كيقول الدرس صعيب انا ما غاديش نديرو، كنقول انا غندير لو دوفوار ديالي واخا هما صعاب ميم يعني بيان كيل سوا ديفيسيل. دونك عندنا لي زادفيرب وعندنا لي كونجونكسيون يعني دو كورديناسيون اللي فيهم ما كيتستعملوا. مازال عندنا بزاف ديال لي مويان اللي كنستعملهم في لا كونسيسيون باش نعبر على لا كونسيسيون، مي انا جمعتهم كاملين باش ما نكثرش عليكم. انا قلت غير نشرح لكم بالزربه ندير غابيل باش ندوز للتمارين. بديت وليت رجعت كنشرح الدرس. ما نشوفوا هادو هما لي مويان اللي كنستعملوهم. دونك غنشوفوا هاد لي مويان بالزربه باش دابا ندوزو للتمارين، باش التمارين مع البراتيك غتزيدو تفهموا اكثر وتطبقوا لا كونسيسيون. دونك هنا عندنا مالغري بليس نو، مالغري هي رغم، يعني ملي كنبغي نستعمل مالغري الشيء اللي حداها خصو يولي ليا اسم. حنا غادي نديرو دي فراز وغادي تشوفوا اون دي بي 2 بليس نو بحال مالغري. افوار بو بليس انفينيتيف. سيرت يعني كنكون واحد الحاجه متاكده منها عارفه، ولكن يعني كنقول سيرت كاينه هاد الحاجه ولكن. سون دوت que effectivement mais je reconnais que mais وعندنا mais بوحدها cependant. donc نشوفوا l'exercice باش نخدموا يعني نطبقوا هاد الشيء اللي كنقولوه باش تزيدوا تفهموا مزيان. donc ce grand-père ne sort jamais. donc نقرا بعد السؤال établissez un rapport de concession ولا كيقول لك relier ces deux phrases يعني ربط لي بين هاد جوج جمل اللي كيكونوا باش تعبر لي على الفكره une idée exprimer une idée ديال la concession. دونك هنايا سو غران بير نو سور جامي. انا غادي نشرح لا فراز وغادي تحبسوا يعني تطبقها انت تقلب على فين هي البرينسيبال يعني الجمله العاديه وفين هي السوبوردوني يعني التناقض ديال الجمله. السوبوردوني هي التناقض ديال الجمله فين كندير انا المويان اللي حداها كتسمى ليا كامله سوبوردوني. دونك هنا شنو عندنا؟ سو غران بير نو سور جامي يعني هاد الجد ما كيخرج في مره. الجمله الاخرى كتقول الا اون بيل فواتور عنده طوموبيل زوينه، والمويان اللي غادي ديرو ليكسبرسيون اللي تعبروا بها هي بيان كو. دونك هنا الجواب سو غران بير نو سور جامي يعني هذه العاديه البرينسيبال ما كيخرجش. فين هو التناقض؟ بيان كيلي اون بيل فواتور واخا عنده اون بيل طوموبيل اون بيل فواتور واخا عنده طوموبيل زوينه. دونك هنايا شي واحد عنده طوموبيل يعني لا لوجيك شنو كيخرج؟ هنا عندنا اي لوجيك ضد المنطق انه ما كيخرجش. دونك هنا عندنا دونك بيان كيل اي هنا افوار راه كانت عندنا الا. دونك لو فيرب افوار كيتصرف سوبجونكتيف كيولي اي كيلي بيان كيلي حيت بيان كو كتمشي مع سوبجونكتيف. دونك شوفوا دوزيام فراز يعني في امتحان ملي كيعطيوكم هاد جوج لي فراز راه كيكونوا ما يعني ما مقادينش. ماشي داك جيتودي لا فيلوزوفي راه هي ضروري تكون برينسيبال. تقدر تكون برينسيبال من اللي هي البرينسيبال هي العاديه
يعني اللي كنطبّقها وهي اللي كدار، والأخرى subordonnée هاديك التناقض ديالها، وهداك التناقض subordonné ما كيمنعش ليا الprincipal أنني نديرها، يعني بحال ما ماشي شي حاجة pertinente يعني ماشي مهم n'a pas d'importance principal هي اللي مهمة وهي اللي كنديرها. دونك هنا même si j'aime le français j'étudie la philosophie يعني هذيك j'étudie la philosophie هي la proposition principale هي العادية نقدر نقول j'étudie la philosophie même si j'aime le français نقدر نقلبهم عادي نقلب يعني الموين تقدر تجيني في الأول même si j'aime le français ولا نقدر نجي الموين في الوسط يعني عادي. دونك الجملة الثالثة il est inquiet يعني مقلق il ne laisse rien apparaître ما مخليه حتى شي حاجة apparaître يعني ظهر عليه الموين اللي غنستعمل bien que دونك هنايا خصني اولا نقلب على فين هي البرينسيپال العاديه الجمله البروبوزيسيون برينسيپال وفين هو السوبوردوني التناقض ديالها. دونك هنايا الجمله ماشي بالترتيب يعني في الامتحان ما كيعطيكمش بالترتيب نتوما خصكم تقلبوا على البرينسيپال العاديه وفين هي السوبوردوني اللي هنايا في الدرس التناقض يعني زايده ما كتمنعش ليا البرينسيپال. دونك لا ريبونس بيان كيل سوا تانكيي يعني واخا هو مقلق ما مخلي حتى شي حاجه تظهر عليه يعني شنو هي ديك الحاجه اللي مطبقه ليا هي انه لاس غيان اباريتر يعني حتى حاجه ما مخليها تبان عليه فين هو التناقض يعني واخا هو مقلق. اما لا غولاسيون لوجيك غنقولوا هذا مقلق يعني باين عليه. دونك هنايا شنو عندنا في هاد لا فراز هادي دونك هنايا هذاك لا غولاسيون يعني لوجيك ولا لا غولاسيون لوجيك اونتر دو في يعني العلاقه المنطقيه ما بين جوج جمل نو سو رياليز با يعني ما محقاش ليا هنا فين عندنا تناقض. دونك نشوفوا لوتر فراز il fait froid يعني كاين البرد il se promène à la forêt يعني كيتنزه كيتسارى في لا فوري الغابه. وعندنا كواكو الموين كواكو هاد الموين اللي درنا في الاول كنصرفوها يعني كتمشي لنا مع لو مود سوبجونكتيف اللي امبليك لو مود سوبجونكتيف. هنا الجواب il se promène à la forêt كيتسارى في الغابه كوا كيل فاس فخوا يعني مهما كان يعني كواكو يعني هنا كنقولوا رغم يعني واخا كاين البرد هو كيتسارى في الغابه نقدروا نقلبوهم نقولوا كوا كيل فاس فخوا il se promène à la forêt يعني واخا نبدلوهم راه البرينسيپال غير كنوليو نرجعوها في الجهه الثانيه. انا اللي بدينا بها في الاول كنقولوا يعني مهما كان البرد يعني هذيك الجمله غير زايده هذاك البرد بحال كاين بحال ما كاينش نومبيش با لاكسيون يعني ما كتمنعش ليا ان لاكسيون برينسيپال انها دار شنو هو اللي دار هي انه خرج يمشي تسارى في الغابه واخا كاينه الشتا يعني هذاك الشتا ولا كاين البرد هذاك تناقض يعني كوا كيل فاس بون كوا كيل فاس فخوا هذاك التناقض ولكن لاكسيون برينسيپال دارت دونك البرينسيپال هي اللي كتكون مهمه. il se promène à la forêt quoi qu'il fasse دونك هذيك il fasse تقولوا ملي جبناها هذيك il fait ولات لينا فاس هذيك il fait لو فيرب فير صرفناه في سوبجونكتيف علاش حيت هذا الموين كواكو كتكون مع لو مود سوبجونكتيف. دونك un autre exemple il a des problèmes عنده مشاكل il aime son travail يعني كيبغي الخدمه ديالو غنستعملو دابا malgré يعني شنو نديرو il aime son travail يعني كيبغي الخدمه ديالو هذه عاديه. فين هو التناقض هو عنده مشاكل يعني رغم المشاكل اللي عنده il aime son travail دونك هنا نقدروا نقلبوهم عادي يعني كديبلاصا ما عندناش مشكل il aime son travail malgré ses problèmes دونك مالغري في القاعده اللي وريتكم في الاول مالغري بليس نو يعني هذاك الا دي بروبليم عنده مشاكل خصها ترجع ليه اسم يعني تولي المشاكل il aime son travail malgré ses problèmes. votre garçon est très gentil avec ses camarades دونك هذه لا فراز الاولى. الثانيه il ne travaille pas bien comme eux يعني votre garçon ولدك ظريف مع الاصدقاء ديالو il ne travaille pas bien comme eux وعندنا الموين certes mais دونك هذه وريتها لكم في لي زيكسبرسيون كنستعملوا certes يعني بالتاكيد ولكن دونك هنايا شي حاجه انا كنعترف بها راه كاينه ولكن كنناقضها دونك certes عندنا هذه يعني هذه المويه هذه ماشي لاصقه يعني عندنا مفروقه سيغت غادي نحطوها مع لا بروبوزيسيون برينسيپال مع الاولى ومي كتمشي لنا مع الثانيه كيف ما هاد ليكزامبل سيغت يعني بالتاكيد فوتر غارسون اي تري جونتي افيك سي كاماراد اذا دونك انا شي حاجه كنعرفها كنعترف بها مي ولكن il ne travaille pas bien comme eux دونك سيغت مي كتخدم بحال هكا في لا فراز شي حاجه انا كنقول سيغت يعني بالتاكيد مي بالتاكيد ولكن
Je vais à mon cours de sport, je suis fatiguée. En DP2. Donc en DP2 هي رغم malgré يعني واخا. Donc هنا je vais à mon cours de sport امشي للكور الدرس ديالي ديال السبور. و l'autre phrase je suis fatiguée يعني l'autre proposition je suis fatiguée. دونك خصني نقلب على فين هي البرينسيبال في الجمله وفين هي السوبوردوني. يعني راه مكيتعطوش في الامتحان مرات تبين وانت خصك تحط المويان غير الوسط، راه خصك تقلب على فين هي البرينسيبال وفين هي السوبوردوني اللي هي تناقض. دونك هنا جو سوي فاتيغي هي التناقض، يعني انا غادا نمشي للدرس ديالي السبور واخا انا عيانه. دونك هنا اون دي بي 2 قلنا هاد المويان بحالها بحال مالغري بليس نو، يعني البروبوزيسيون سيبوردوني ملي علقاها في الجمله خصني نرجع اسم. دونك جو في ا مون كور دو سبور هذه العاديه بروبوزيسيون برينسيبال تناقض هي رغم التعب ديالي جو سوي فاتيغي، يعني جو سوي هنايا فاتيغي غادي ترجع التعب، يعني غنديرو اون دي بي 2 ما فاتيغ التعب، يعني اون دي بي 2 ما فاتيغ je vais à mon cours de sport. يعني رغم التعب ديالي je vais à mon cours de sport، يعني هنايا عندنا كما قلنا التناقض. انا الا كنت عيانه غادي نجلس ما غاداش نمشي، ولا غادي نقول انا غادي نمشي للكور دو سبور ديالي انا مرتاحه. دونك هنا عندي لا فاتيغ، يعني انا عندي يعني هذاك هاد بروبوزيسيون سيبوردوني نونبيش با لوتر. شكون لوتر؟ البرينسيبال ما كتمنعهاش، يعني واخا انا عيانه ما منعتش ليا البروبوزيسيون برينسيبال اللي هي نمشي للكور ديالي انها دار. Je ne dors pas, je suis fatiguée. يعني je ne dors pas, je suis fatiguée عيانة. هنا عندنا l'expression avoir beau. هنا عندنا avoir beau حتى هي malgré رغم، هذه رغم. دونك هنا avoir beau كنكونجوغيو هنا القاعدة قلنا بلوس انفينيتيف. قاعدة تكون في الأول أن avoir beau كيتبعها فيرب في الانفينيتيف. هنايا جي بو اتر فاتيغي، يعني هذاك جو نو دور با ما غاداش نعس هي العاديه برينسيبال. فين هو التناقض؟ هي انا عيانه، يعني انا عيانه خصني نعس. دونك لكن هنايا عندنا يعني ضد المنطق، انا جو نو دور با ضد المنطق ديالها يعني ضد ديالو. جو نو دور با انا عيانه دونك غنقول خصني نعس. دونك انا كنقول جو نو دور با، جو نو دور با ما غاداش نعس. دونك يعني ما غاداش نعس واخا عيانه. داك افوار بو حتى هي كتعني ليا رغم، يعني واخا. اذا ملي كنقلب في الجمله على فين هي البرينسيبال اللي هي العاديه جو نو دور با التناقض ديالها هو خائيانه، غادي نستعمل افوار بو. دونك اولا افوار بو ما كديبلاساش، كتبقى في الاول، يعني في الاول مع السوبوردوني. السوبوردوني هي جو سوي فاتيغي، هي خصها تجي في الاول وحداها مع السوبوردوني. دونك هذاك افوار كنصرفوه جي بو، يعني جي بو. ماشي الا كنت انا فيمينا غادا نقول جبال، لا هذاك بو هي العباره هكاك بو واخا بحال المؤنث بحال المذكر ما غاداش تبدل، غتبقى بو. والفيرب être جو سوي كتولي ليا في الانفينيتيف، يعني جي بو être fatigué je ne dors pas. nous allons à la plage il pleut. حنا غادي نمشيو لا بلاج، nous allons نمشيو لا بلاج il pleut يعني تمطر encore que. دونك هاد المويه ديال encore que كتمشي مع لو مود سوبجونكتيف، يعني كنلقاوها في لو مود سوبجونكتيف سيتادير ملي غادي نقلب في لا فراز على السوبوردوني. السوبوردوني لو فيرب اللي فيها خصو يتكونجوغا في السوبجونكتيف. nous allons à la plage هذه العاديه. فين هو التناقض؟ يعني هي لا بلوي، يعني كتصب الشتا، يعني كنقول انا نمشي لا بلاج واخا كتصب الشتا، يعني nous allons à la plage encore qu'il pleuve. دونك هنا لو فيرب pleuvoir صرفتو في سوبجونكتيف encore qu'il pleuve. il fait froid il est sorti sans manteau. خرج بلا مونطون. il fait froid كاين البرد. غنديرو مالغري. القاعده ديال مالغري بليس نو، يعني نحط مالغري في السوبوردوني وداك السوبوردوني خصها ترجع ليا اسم. دونك هنايا مالغري لو فروا، يعني فين هي البروبوزيسيون برينسيبال؟ هي خرج بلا مونطون. فين هو التناقض؟ هو كاين البرد، الا كاين البرد خصو يلبس. دونك هنايا il fait il est sorti sans manteau malgré le froid. نقدروا نقولوا malgré le froid، يعني البروبوزيسيون تقدر تبدل، يعني نقدروا نقولوا malgré le froid il est sorti sans manteau، ولا il est sorti sans manteau malgré le froid. داك malgré le froid نقدروا نديروها في الاول نديروها في الوسط، يعني السوبوردوني بلوطو يعني الموين ولا لا بروبوزيسيون سوبوردوني كتجي في الاول ولا في الوسط عادي. غير هي ملي غادي نهز malgré ما غاديش تجي حدا البرينسيبال، خصني نديرها مع السوبوردوني، ماشي غير نحولها فيما بغيت. تحول تهز هي كامله هي سوبوردوني.
دونك انا دابا عطيتكم 10 ديال لي فراز. المهم كاين بزاف ديال لي فراز، ولكن ما نطولش عليكم اكثر من هكا. دونك هاد لي فراز هادو تراجعوا مزيان، في الكفايه انك تفهم الدرس ديال لا كونسيسيون.